شايف الناس كلها تمر. أنا شايف الناس كلها تقف هنا. وش القصة هنا؟ يا مرحبا يا مرحبا. هذا بفلوس ولا؟ لا لله. لله؟ إيه؟ مجانا؟ ايه أنت كم صار لك هنا سنة وأنت؟ 40 سنة. يا ولد 40 سنة؟ ايه وأنت توزع هذه الحلويات مجانا؟ حلويات وتمر وخير الله. ما شاء الله ما شاء الله. والتمر وش بعد توزع عليهم؟ من 40 سنة في هالمكان ولا؟ إيه؟ لا مو من المكان، بالحرم. كنت بالحرم؟ ونقعد بعدين بالشوارع. مسخر نفسك للتوزيع بس؟ ايه لله تعالى. الله يجزاك خير ويكتب أجرك ويرحم والديك. العمر كم عمي؟ عمري صار 9 95. 95 سنة؟ ايوه ما شاء الله ما شاء الله. ومو بس التمر والخبز يوزعهم على والمحتاجين في هالمكان. شايفين والله معبي هالترامس هذه، والله شاهي قهوة شاهي قهوة شاهي قهوة، يجلس يوزع إلين ما تخلص الدنيا كلها. الثلاجات كيف؟ طالعت 20 ثلاجة شاي وقهوة. 20 ثلاجة زي هذه؟ 120. 120 ثلاجة 120 وزعتها لوجهي. عند باب الحرم. انت عند باب الحرم. يا عند باب الحرم. شايفين يا جماعة يعبون هنا القهوة. تفضل. لأي واحد يحتاج انه يتقهوى وشاهي وقهوة. ما شاء الله ما شاء الله. شوفوا الناس شوفوا الناس شوفوا الناس عندهم. شوفوا الناس عندهم اسلام. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.